ماما تخيلوا غير جيت وهي تقول لي ايوا مرحبا بكم، امتى غتمشيو؟ شفت فيها قلت لها ماما ما عرفتش، مازال ما عرفتش، وانا كنت عارفه معاش غنمشي حيت انا مقطعه aller-retour، mais ما عجبنيش السؤال، والسؤال كان قدام راجلي وراجلي هو يشوف فيا. وفاش طلعنا البيت قال لي كيفاش امتى غتمشيو؟ قال لي زعما هادي راه داري، وانا نقول له لا، قالت لك زعما امتى غتمشيو باش غير تقاد ال programme وتشوف اشنو غدير لينا الماكلة. انا البنات امي راه هزه عليها واحد الحمل اللي كبير. راه فاش كنكون في المغرب راه كان في التليفون كنعيط لماما وكنقول لها شوفي سيري خدي الحولي وديري، وفاش كنوصل كنلقى الحولي كاين، كنقول له ماما اللي ذبحت لينا، ماما دارت لك الرفيسه، انا اللي نايضه ناصبه، انا اللي نايضه مسمنه، انا اللي نايضه دايرة كلشي، كنقول له ماما دارت لك الرفيسه حيت عارفاها كتعجبك، ماما دارت لك الكسكسو حيت عارفاها كيحمقك، ماما دايرة القديد، انا القديد شريته من عند خالتي، امي دارت القديد وكلاتو وخلاتو، يعني ما تفكراتنيش في القديده هي الاخرى. وانا مشيت عند خالتي مسكينه وهي اللي كانت خالتي على قد الحال، وكنت قلت لها واش عندك شي قديد؟ قالت لي وخديته من عندها وعطيتها الفلوس. قلت لها لا، قلت لها هاكي، قلت لها هذا القديد درتي باش توكلي وليداتك، هاكي باش تشري اللحم. المهم كنقول لكم امي ما كتهش ليا الهم وما مسوقاش ليا، ودائما انا اللي ما مزياناش وخوتي حاقراهم، هادشي اللي كتقول، وكتقول انا باغا نسيطر عليهم. المهم فاش جينا هذيك المجيه راجل لوسي يلاه مات، حنا داخلين للدار. المهم فاش دخلنا استقبلتنا هذاك الاستقبال في هذيك الليلة اللي حنا جينا، المهم طلعت كاينه شوية، هبطنا باش نتعشاو، هبطت البنات باش نتعشى في الصالون دايرين التلفازه، وانا كنقول لهم اذا كنت مع راجلي التلفازه ما تشعلوهاش. تخيلوا يلاه حطينا العشاء، ناض خويا شعل التلفازه، انا درت فيه هكا وخنزرت فيه زعما حط télécommande للارض، هو يبقى يشوف فيا دار راسو ما فهمنيش، شعل ودار واحد الاذاعة اللي ما فيها ما يتشاف، ماشي اذاعة زعما خايبة، ولكن اذاعة اللي معروفة، انا ما نقولش حيت انا وليت كنخاف نقول السمية، اذاعة كدير لك فيلم حتى كتبان فيه شي لقطة اللي ما هياش، وانا هادشي شحال من مرة كيطرى ليا وانا عارفه، كنقول لهم شوفوا وياكم ثم وياكم. المهم السيد دار لي ديك الاذاعة وانا نشوف فيه، قلت له فلان طفي التلفازه، وهو يقول لي وراه حنا كناكلو، كان مولفين كناكلو كنتفرجوا، قلت له دابا غطفي التلفازه، حنا بغينا ناكلو ونهضروا. وهو يقول لي لحت ال télécommande لحها فوق السداري، طفى التلفازه ولحت ال télécommande فوق السداري، وهو يقول لي وها هي، وهو ينوض، ناض وخلى العشاء. نضت انا شفت فيه قلت له ما نفهمش هذا مالو، وهي تقول لي ماما ايوا خليه خليه خليه. وبدينا كناكلو، ماما ما بغاش تاكل، قلت لها ماما كولي، قالت لي كولي غير انت بنيتي، كولي كولي كولي، كتقولي ديك اللعبة ديال انا ممروضه الصداع. صافي كليت انا وراجلي، طلعنا، هو يقول لي علاش دويتي معاه؟ صافي ميكي، قلت له رانا عارفه علاش دويت معاه، قلت له ما كتعرفش تبان لك شي لقطة ما هياش ولا يبان لك شي عجب ما هواش، قلت له حنا معنا الدري والوالدة وعلاش نتحشموا حنا ديك الحشوميه نسمعوا شي حاجة ما هياش. ويقول لي وصافي صافي ما ديش عليهم. على الصباح، على الصباح جات عندي ماما وقالت لي ويلي خوك ولا راجل وانتيا نزلتي منه قدام راجلك، وماشي حيت الدار دارك تبقاي تضربينا في كرامتنا، واختك هي خواص الدار وهادي، وهاد المرة الا كنتي غتجي علمينا نقادو programme. قلت لها ميمتي انا جاية لداري ماشي جاية لعند الناس، وانتي على راسي وعينيا، ما عنديش فيك غرام المشكل، ولا ما هزاتكش هاد الدار نحزك فوق راسي. بالحق شي واحد اخر عجبو الحال يجلس، ما عجبوش الحال الباب وسع من كتافو. وزيدون هادوك خوتي اللي كتهضري لي عليهم راه الصغير فيهم ولا راجل، حتى شي واحد فيهم ما بقى دري صغير ولا قاصر ولا. قالت لي لا راه كيقراو مازال ما خدامينش. قلت لها المهم ماشي قاصرين، قلت لها وقاصرين ولا طوال انا راه ما يمكن لياش نهزك لي وانا ما كنقولش شي حاجة العيب. قالت لي لا وانتيا وتموتي من راجلك ما تموتي من راجلك. قلت لها ماما من بغيتيني نموت الا ما ماتش من راجلي وخفت من راجلي. ماما ما عجبهاش الحال، وطول هذيك المدة اللي جلست عندها في الدار وهي مقلقة، وهي السيدة ما كدويني ما كتكلمني. صافي حتى انا تلبس راجلي كيقول لي مال ماما، كنقولوا لا والو الساعات ولله وصافي. قدامه كنقولوا دوك جوج كلمات، ماشي قدامه ما كناش كنهضروا، سالينا مشينا تصالحت انا وياها، دوزنا البنات تقريبا واحد شهرين هكاك حتى النهار اللي بنتي غادي تجيب تصاور ديال اختي دايرة anniversaire عندنا في الدار. anniversaire ما نقولش لكم قمة الفسق والفجور، العرا والضحك والموسيقى والشطيح والرديح، حاطه داكشي في ستوريات. بنتي ما غتوري داكشي، غتوريه لولدي، ولدي هز داكشي وراه لباه. قال له اجي تشوف خالته اشنو كدير في الدار، يعني ماشي على دارنا ولا زعما، يعني هادشي اللي كدير فيه راه ما كيديروش الناس. راجلي شاف داكشي ما عجبوش الحال، قال لي شوف يا بنت الناس، قال لي انا ما نكذبش عليك، قال لي انا امك على راسي وعينيا وخوتك على راسي وعينيا، قال لي بالحق لهذا المستوى اللي وصلوا ليه انا ما يمكن لياش، قال لي انا هذيك الدار دايرها بفلوس الحلال وهما كيديروا لي المنكر وانا خفت نتحاسب على هذا الشيء. عند دابا نتوما غتقولوا انني انا كنزيد فيه، بالحق هذاك الشيء اللي واقع في هذاك العيد ميلاد راه العرا والضحك واللي غتقول لي هما البنات مجموعين بوحدهم ودوك ستوريات اللي دايرين في الانترنت كاملة. قال لي راجلي لا ثم لا ثم لا، قال لي انا هادشي ما مسلكنيش. نط انا هزيت التليفون عيطت لماما، قلت لها ماما ما فهمتش شنو درتو عيد ميلاد ما قلتوهاش ليا. قالت لي علاش غنقولها لك؟ قلت لها شوفي ماما نقول لك جوج كلمات، قلت لها انا راجلي ها اشنو قال لي وها اشنو قال لي وها اشنو قال لي. دابا انا ماما جابده ليا الصداع هكاك، المهم ماما بدات كتغوت وكتبكي، وانايا قسمتوني وانا ما حيلتي لختك ما حيلتي ليك نتيا، وانا وانتيا كتلوي لي يديا وهي كتلوي لي يديا واختك باقي ما عندها عقل، وانا وبدات كتبكي كتبكي كتبكي. بقى فيا الحال وغمضت عينيا وقلت معليش الدنيا هانيه، صافي دوزتها بجريمات الماء وقلت صافي ماشي مشكل. دوزناه هذاك الشيء، كنا عاوتاني جيت للمغرب، كنت جيت هاد المرة غير انا وراجلي، دوزنا واحد المدة مهم دوما تكلموا. اختي كذلك ومثال خوات ليا الدار، زعما ديك اللعبة ديال المقلقه مشات عند اختي الاخرى، اختي الاخرى ما كنهضرش معاها من ايام ايام حتى للبنات. شهر جوج، هاد شهر جوج ديال هاد العام، شهر جوج ديال هاد العام كنا صحة سلام. عيطت لي ماما، عيطت لي ماما قالت لي الو ça va لاباس عليك؟ قلت لها الحمد لله. قالت لي شوفي راه اختك ولدات، انا اصلا ما فخباريش حامله، مخبين عليا على اساس انني انا اقرا، انا راه عندي 3 وكنشرب الفانيد، الناس كتشرب وحده انا كنشرب 2 في النهار غير باش ما نزيدش الاولاد. المهم هي خبات عليا انني حامله، قالت لي شوفي يا بنتي راه اختك راكي عارفه راه عايشه في الضيق ما في الضيق. قلت لها ماما شنو جيني من الاخر؟ قالت لي راه باغا دير الذبيحة وغتجي تذبح عندك هنا في الدار، الله يرضي عليك يا بنتي راه غير غيذبحوا ويديروا واحد البركة وهذا ويمشيو في حالاتهم. قلت لها ماما، قلت لها الشطيح والرديح وداك الشيء ما خدامش. قالت لي لا لا بنيتي ويلي ويلي على الشطيح والرديح. قالت لي هما عندهم باش يديروا الشطيح والرديح ما عندهمش. قلت لها صافي ماما اللهم يسر شغلك هذاك. المهم هي هذيك انا سديت على الموضوع على هذا الاساس صافي. دوزنا شي ايامات.